اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تحبس علينا القطر بسبب ذنوبنا. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تهتك العصام، واغفر لنا الذنوب التي تجنب النقام، واغفر لنا الذنوب التي تمنع النعم، واغفر لنا الذنوب التي تجنب البلاء، واغفر لنا الذنوب التي تمنع الدعاء. اللهم اسق قلوبنا بذكرك حتى تروى، واشبع ارواحنا بطاعتك حتى تقوى، وكن بنا رؤوفا رحيما فلا ملجا لنا سواك ولا ماوى، وفرج امورا ضاقت بها صدورنا وعجزت بها حيلتنا وقل بها صدرنا، واسعد قلوبنا بما أنت أعلم به منا. اللهم أنت المعين وبك الأنفس تستعين وبك القلوب تستكين، واجعلنا لنعمك شاكرين وبقضائك راضين وبذكرك متلذذين وبرضاك طامعين وفي الجنة خالدين. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية دوامها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان أتمه، ومن الأنعام أعمه، ومن العمل أصلحه، ومن العلم أنفعه، ومن الرزق أوسعه. سبحان الذي لا تسكن النفوس إلا بحبه، ولا تطمئن القلوب إلا بذكره، ولا يدرك النجاح إلا بتوفيقه، ولا يقع أمر إلا بإذنه، ولا تنال سعادة إلا بطاعته. اللهم ارزقنا أنس الطاعة ولذة المغفرة وحقيقة التوكل وصفاء الأد ووفاء العهد وتجنب الزلل وبلوغ الأمل وحسن الخاتمة بصالح العمل. يا من أجرى محبته مجاري الدم من المشتاقين، وقهر سطاوة الشك بحسن اليقين، وثبتنا في ديوان الصديقين. اللهم إنا نواصينا بيدك، وقلوبنا في قبضتك، تعلم منقلبنا ومثوانا وسرنا ونجوانا، فاستر ذنوبنا وعيوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الصحة خير صاحب لأجسادنا، والسعادة خير رفيق لقلوبنا، والفرحة خير نور لعيوننا، والتوفيق الدائم في دروبنا.